هتصدقني لو قلتلك إن التصميم البدائي ده أقدر أحوله للشكل الاحترافي ده في ثواني؟ طب البانر ده شايف كان شكله عامل إزاي؟ بضغطة واحدة بس بقى بالشكل السينمائي الجذاب ده. كتير مننا بعد ما يخلص التصميم يحس إن في حاجة ناقصة، إن التصميم جامد بس مفهوش روح، أو يلاحظ إنه فقير بصرياً ومفيش أي حركة تشد العين وتخطف الانتباه. بس النهاردة هقولك على التتبيلة والخلطة السحرية اللي هتنقل تصميماتك نقلة تانية خالص، وهتخلي أي تصميم عادي يبان احترافي وفخم في ثواني. فركز معايا للآخر علشان اللي هتشوفه هيغير طريقة شغلك بالكامل. سلامي وتحياتي ليكم جميعا، معاكم أخوكم أبو حمزة، ويلا بينا نكتشف الحكاية. دي شوية تصميمات بدائية أنا جمعتها علشان نطبق عليها الدرس بتاع النهاردة، وهنشوف هنحولها لاحترافية في ثواني إزاي. تعالوا نبدأ بتصميم الفول والفلافل ده. تصميم عادي جدا، شوية صور على كلام مع شعار على الجنب وشكرا، ففهوش أي لقطة أو حركة تشد العيد. هروح على موقع arena.ai وهشتغل على موديل نانو بنانا 2 وموديل شات جي بي تي ايمج 2. بعدين برفع صورة التصميم اللي هشتغل عليها، واروح اجيب بقى الخلطة السحرية بتاعتي اللي هتحول لك شكل اي تصميم عندك 360 درجة. ما تنساش تسيب لي تعليق اسفل الفيديو علشان ابعتهولك. البرومبت ده ببساطة بيعيد او بيضيف حركة او تأثيرات على التصميم بتاعك بشكل مناسب حسب مجال التصميم. وعلشان يكون الموضوع واضح بالنسبة لك، تعال نطبق عملي. هاخد البرومبت واضيفه مع التصميم وانتظر شوية يحمل النتائج. شايفين كده الكلام؟ هو ده اللي كنت بقصده. أضاف خلفية مناسبة لنفس المجال مع شوية حركات للصور، ظبط الدنيا يعني. طب شايفين موديل شات جي بي تي ايمج 2 نقل التصميم في حتة تانية خالص، شغل تأثيرات وإضاءات وحركات للكلام، وكل ده في ثواني. لما تيجي تقارن بين الشكل القديم والشكل الجديد بعد التعديل، فرق شاسع طبعا. التصميم القديم تحسه ميت مفهوش روح ولا حركة، إنما بعد التعديل شوف واحكم انت بنفسك. طب تعالوا نشوف حاجة تانية. ايه رأيكم لو نطبق على البانر ده بني العابد؟ هنروح نرفع الصورة ونطلع لفوق ننسخ نفس البرومبت ونضيفه مع التصميم، واستنى شوية لحد ما يحمل. الجميل في البرومبت ده انه بينفع معاك لأي تصميمات انت شغال فيها، سواء مطبوعات أو تصميمات سوشيال ميديا. شايفين نتيجة موديل نانو بنانا 2؟ هو خرج عن الموضوع كليا وأعاد التصميم بشكل مختلف، وده مش هو المطلوب، لأن ساعات بيكون في عملاء بتحتاج نفس الشكل أو الألوان. إحنا هنا بنضيف شوية خلطة سحرية تدي روح للتصميم مش تغيره. وأنا هنا بعرض لكم النتيجة حتى لو كانت سيئة، لأن ده وارد جدا. لكن بصوا كده على النتيجة التانية، هو ده المطلوب. أضاف خلفية جميلة مع شوية تأثيرات للكلام والشعار، يعني باختصار عمل ستايل مناسب للتصميم. طب تعالوا نشوف حاجة كمان. هنطبق على البوستر ده بتاع مركز رويال الطبي. هروح أرفع صورة التصميم زي ما عملنا في اللي قبله، وانسخ معاه نفس البرومبت، وانتظر شوية لما يحمل النتائج. شايفين النتائج؟ موديل نانو بنانا 2 حب يعمل ستايل وجو عام للتصميم، بس للأسف الألوان بتاعته مش أحسن حاجة. يمكن التصميم القديم كانت ألوانه أفضل من كده. لكن شايفين النتيجة التانية؟ حافظ على نفس الألوان الفاتحة مع إضافة شوية تأثيرات وستايل للتصميم. أنا مش عارف موديل نانو بنانا 2 النتائج بتاعته بقت بتخرج عن المألوف الفترة الأخيرة، رغم إنه كان بيعمل شغل جامد في أول أيامه. مش مشكلة، تعال نطبق على حاجة تانية. هنشوف التصميم بتاع الوكيل ده هيعمل فيه إيه. هنرفع برضو صورة التصميم وهضيف معاه نفس البرومبت، بس الظاهر إن الليميت بتاعي على الموقع خلص. بروح أسجل من متصفح تاني واضيف نفس التصميم والبرومبت ونشوف النتيجة مع بعض. شايفين النتيجة؟ مازال موديل نانو بنانا 2 برضه مش بيطلع أفضل حاجة، الظاهر اتحسد أو حصل حاجة في عقله. لكن بصوا كده على الموديل الجديد، حاجة جامدة الصراحة، رغم إن نفس البرومبت بس الاختلاف في ترجمة الكلام وتنفيذ الأوامر. ملحوظة أخيرة حابب أوضحها. نفترض إن التصميم بتاعك كله صور مفهوش كلام. شايفين السطر اللي قدامكم ده؟ بحذفه من البرومبت لأن ده الخاص بإضافة التأثيرات للنصوص. تعال أوضح لك عملي. لو تصميم مثلا بالشكل ده كله صور، باخد التصميم وارفعه على الموقع وبضيف معاه البرومبت بس بحذف منه السطر اللي قلت لكم عليه، واستنى شوية لحد ما يحمل. شايفين الجمال يا جماعة؟ أضاف شوية تأثيرات مع الصور غيرت شكل التصميم الصراحة. حتى كانت في اسم دايفنج سنتر عملها ستايل مناسب من نفس الروح. وفي النهاية أتمنى الدرس يكون عجبكم.
ما تنسوش تبعتولي في التعليقات علشان ابعت لك الخلطة السحرية دي، واللايك الجميل بتاعكم والاشتراك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.